بعض الأدوية التي قد تسبب السعال والكحة. نعم، قد يبدو الأمر غريبا، ولكن هناك بعض الأدوية إذا تناولتها قد تسبب لك السعال والكحة. أشهر هذه الأدوية هي أدوية الضغط المسماة بحاصرات الأنزيم أو حاصرات الأنجيوتنسين مثل الكابتوبريل، وهو دواء يستخدم كثيرا لأمراض القلب وارتفاع الضغط الشرياني. فكثيرا ما يشكو مريض الضغط الذي يتناول هذا الدواء من السعال، وقد يتأخر كثيرا ليعرف أن سبب السعال هو دواء الكابتوبريل مثلا. من الأدوية أيضا دواء السكر المسمى سيتاجليبتين، وهو من أدوية خفض السكر لمرضى السكر من النوع الثاني. كذلك من الأدوية التي تسبب السعال حاصرات الكالسيوم أيضا لمرضى ارتفاع الضغط، ودواء الفنتانيل الذي يستخدم لبعض العمليات الجراحية البسيطة وهو يعطى بالوريد. والأمر الغريب أيضا أن حتى النقط العينية، بعض النقط العينية مثل نقط لاتانو بروست التي تستخدم لعلاج ارتفاع ضغط العين قد تسبب السعال عند بعض المرضى. أيضا دواء الفينيتوين المستخدم لأدوية الصرع، ودواء الأوميبرازول الذي يستخدم لعلاج القرحة المعدية. ما هو الحل إذا كان السعال أو الكحة ناجما عن الدواء؟ يجب إيقاف هذا الدواء وأخبار الطبيب المعالج، فقد يستبدله بدواء آخر، ولكن لا توقف الدواء من تلقاء نفسك. إذا عجبك الفيديو يرجى الإعجاب والمشاركة والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.